السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، كلكم الآن تعرفتوا على الإطار المرجعي لامتحان البكالوريا 2021، ولكن سأحاول أن أقوم بقراءة أخرى لتوضيح ما هي المجالات المهمة في التنقيط. وستلاحظون بأن المجالات المهمة في التنقيط تختلف حسب les options. هناك مجالات مهمة بالنسبة للبي سي، ومجالات مهمة بالنسبة للاس في تي، ومجالات مهمة بالنسبة للسيونس مات. وبالتالي غادي نحاول نوضح لكم شنو هي المجالات التي يجب التركيز عليها أكثر. غادي نبداو بالأوبسيون بي سي. دونك لوبسيون بي سي في الفيزيك كتلاحظوا بأن 25% ديال النقطة هي الإلكتريسيتي. دونك هذا هو المجال الأول اللي خصني نكون هاضمو 100%، لأنه غادي نضمن ديجا واحد 25% de la note globale ديال الفيزيك. دونك الإلكتريسيتي سي سور فيها غيكون بروبليم اسونسيال في لابارتي فيزيك. المجال الثاني المهم هو لي زوند. كتلاحظوا بأن من بعد الإلكتريسيتي المجال المهم هو لي زوند. دونك لي زوند ضروري غيكون عندكم تمرين في لي زوند، إما لي زوند ميكانيك، إما لي زوند لومينوز، إما لي زوند سونور. دونك راه الإطار المرجعي يحدد تقريبا جميع ما يجب أن تعرفونه في لي زوند. الذي لم يوضح هو، وربما هاد لابارتي ما خصكمش تانسيستيو عليها، هي المنشور، لو بريزم اي تو سكي ريفليكسيون ريفراكسيون لم يحددها الإطار المرجعي، ولكن لي زوند لومينوز، تو سكي ديفراكسيون، مونتاج اكسبيريمونتال، المهم الإطار المرجعي تعرفتوا عليه. دونك هذا هو المجال الثاني. إذا إلا لاحظت بأنه 25 زائد 50 راه ديجا وصلت 40% ديال النقطة فقط بتحضير جيد في لي زوند اوف ليليكتريسيتي. من بعدها يأتي المجال في الفيزيك دي ترانسفورماسيون نوكليير ب 11%. تقريبا غتشوفوا دابا بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم مشاكل في الميكانيك مثلا، كتلاحظ بأن نقطة النوكليير تقريبا هي لا ميم شوز كو لا ميكانيك. دونك اللي عنده مشكل في لا ميكانيك بور لو مومون يانسيستي على الالكتريسيتي لي زوند او نوكليير حتى يهضم هاد لي 3 بارتي مزيان. ابري في الميكانيك يبدا tout ce qui est d'abord mouvement dans un plan incliné, mouvement dans un plan horizontal, ensuite mouvement d'une particule dans un liquide avec frottement. المسائل واضحة في الميكانيك اللي خص الواحد يراجعها، كل شيء موضوع في الإطار المرجعي. بقات لا ديرنيير بارتي اللي هي غادي نرجعوا ليها من بعد، هي ليفي ديال الشون مانيتيك. وهادي راه كنت درت لكم التصحيح ديال الامتحان 2018 راتراباج، راه توضع في هاد لابارتي هادي. بالنسبة للشيمي كتشوفوا بأن بالنسبة للوبسيون بي سي الإطار المرجعي il insiste sur les piles et l'électrolyse. Donc, à les piles et l'électrolyse et dosage, bien sûr, tout ce qui est mesure de pH, dosage, c'est en même proportion, à peu près 13%, 14%. Donc, كتلاحظوا فإن الشيمي غالبا وهو نفس الشيء الذي إلا شفتوا الامتحان العام اللي فات، راه la première partie في les piles, deuxième partie في dosage. Donc, pratiquement globalement ça va être à mon avis la même chose. Donc comme résumé, les ondes aux transformations nucléaires عندكم 26% de la note, l'électricité لوحدها عندكم 25%, ou la mécanique 14%. Donc pour la mécanique, la seule chose qui est ajoutée اللي ما كانش في الإطار المرجعي السنة الماضية هي connaître les caractéristiques de la force de Lorentz. هضرت عليها في آخر résumé. Appliquer les lois de Newton dans le cas d'une particule chargée se trouvant dans un champ magnétique avec B perpendiculaire à B0. تعرفوا تستعملوا le repère de Freinet وتجبدوا le mouvement qui est circulaire en montrant que la vitesse باش تحاول تبين بأن la vitesse la module constant والشعاع ديال la trajectoire elle est constant. Voilà, et calculer ce qu'on appelle la déflexion magnétique. Donc هادشي اللي زاد على الإطار المرجعي السنة الماضية. دونك المهم هو كتشوفوا بأن في الفيزيك عندكم تقريبا 50% د النقطة
محصوره ديال لا نوت جلوبال ماشي الفيزيك 50% ديال لا نوت ديال يعني تقريبا المعدل لي زوند ترانسفورماسيون نوكليير اي الكتريسيتي. بالنسبه للشيمي كتلاحظوا بانه كما قلت قبل قليل بانه لي بيل الالكتروليز مع tout ce qui est transformation non totale d'un système chimique, ça représente à peu près 27% النقطة الكلية ديال الامتحان، وبقات 8% بالنسبة للسويفي دو رياكسيون اي انسي دو سويت. بون بالنسبة للاس في تي، اس في تي كتلاحظوا بان التنقيط تغير تماما. كتلاحظوا بالنسبة للطلبة ديال اس في تي ان عندكم 30% اكثر من 30% ديال نقطة الامتحان غتكون مركزة على الالكتريسيتي، بما انكم تعفيتم من الميكانيك دونك لا بارتي النقط اللي كانوا غيتعطاو في الميكانيك راه تزادوا لي زوند وتزادوا تقسموا على لي زوند وعلى الالكتريسيتي. دونك كتلاحظوا بانه لي زوند والالكتريسيتي طالب في الميكانيك هو عنده المعدل في الامتحان الوطني فقط يانسيستي على لي زوند 20% de la note 20% و الالكتريسيتي 32%. ها انت عندك 52% من النقطة الإجمالية ديال الامتحان. بالنسبة للكيمياء كتلاحظوا بأن الفيزيك ils insistent sur tout ce qui est بيل، هنا العكس لي بيل بالنسبة للس في تي معطوهاش التنقيط مهم يلا تقريبا 6%. التنقيط المهم بالنسبه لي في تي هو دائما لي في تي كتعولوا على الدوزاج اون ابليكاسيون ديال ديتيرميني لا كونسونطراسيون ديال شي ميديكامون ولا ديال شي حاجه. دونك سي دي زيكزارسيس كلاسيك. دونك كتلاحظوا تقريبا 18% ديال النقطه سور لي ترانسفورماسيون نون توتال اي دان سيستيم شيميك. كيبقى دوزيام بارتي اما في لي ترانسفورماسيون رابيد لونت دان سيستيم شيميك اما لو سونس ديفوليسيون. اذا اجماليا اون ريزومي بالنسبه للاس في تي كتلاحظوا ان التنقيط المهم في الفيزيك كاين في الالكتريسيتي ومن بعده لي زوند. هذا مهم جدا باش يعرف الواحد سور كوا il faut insister. بالنسبه للسيونس مات تقريبا ما كاينش شي بارتي كي دومين. دونك في الالكتريسيتي دائما 24% تقريبا والميكانيك 20%. دونك السيونس مات il insiste beaucoup sur la mécanique. دونك الميكانيك والالكتريسيتي تقريبا هذوك نفس التنقيط. اي لي زوند نوكليير اقل درجه اقل 11% و 10%. اذا لي زوند او ترانسفورماسيون نوكليير تقريبا نقولوا 20%، الالكتريسيتي ابوبري 24. دونك تقريبا ثلث النقطه بين لي زوند دو ترانسفورماسيون نوكليير، الثلث الاخر الالكتريسيتي، الثلث الاخر الميكانيك، و 35% بالنسبه للشيمي. هنا ما وضحوش لي ديتاي بالنسبه للشيمي. Donc, بالنسبة للسيونس مات bien sûr ce qui a été ajouté بالنسبة شنو هو اللي زايد بالنسبة للسيونس فيزيك c'est surtout la partie mécanique. Donc la partie mécanique et bien sûr la partie électricité RLC régime forcé. هادو هما جوج دروس اللي كي يمتاز بهم سيونس مات بالنسبة ل SVT. Donc voilà pour cette lecture un peu différente ديال الإطار المرجعي. إذا كنتمنى لكم bien sûr حظ موفق للجميع. تقريبا راه حاولوا تنجزوا كاع لي دو الباك بلون كو جو بروبوز سور لا شين، راك غادي يعاونكم مزيان بور بيان بريباري لو بكالوريا ان شاء الله. Et à très bientôt pour d'autres contributions.